السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هذا الكيك هذا اللي كيجي على الشكل، فهو كيجي لذيذ بزاف وسهل حتى في التحضير ديالو، والمكونات يعني تقريبا كلها يعني بسيطه، ما فيش شي حاجه اللي هي يعني كثيره. فكنتمنى نال الاعجاب ديالكم وكنتمنى لكم تفرجوا ممتعه، وديما ان شاء الله نتبعوا الطريقه والمقادير. هنايا عندي 3 معالق ديال الزيت، عندي قشره ديال الحامض، وعندي الملحه، وعندي هنايا 5 بيضات ب 50 غرام ديال السكر، وعندي 150 غرام ديال الطحين، وعندي نص معلقه صغيره ديال الخميره، اي يعني 7 غرام ديال الخميره. انا اول حاجه كندير البيض في الاناء، غنضيف فيه الملحه اللي غادي نبقى نخلط حتى غادي يضاعف الحجم ديالو. هنايا غادي نزيد 4 المعالق سخان ديال الماء، يعني الماء يكون سخون، ماشي بارد، الماء سخون، يعني 4 المعالق. نسيت ما حطيتهمش مع المقادير حيت مبغيتهمش يبردوا ليا دغيا. هنا غادي نضيف السكر شويه بشويه، غادي نضيف قشره ديال الحامض، غادي نضيف هنايا 4 معالق ديال بودره ديال الفاني، غادي نضيف الزيت، من بعد ما
درتها فوق المنديل اولا فوق شي سيرفيسه بحال هكا. صافي غادي نلوها، غادي نخليها تبرد، يعني غادي ندخلها الثلاجه وغنخليها تبرد واحد شويه. صافي هنا من بعد غادي ندير لها الكريمه اللي كنت شاركتها معكم، يعني غنخليها يعني الرابط ديالها في صندوق الوصف، الكريمه ديال الحامض. صافي هنا انا كنحاول ندير لها كلها. نزيروها شويه بعدا بحال بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا. انا صافي من بعد ما خليتها واحد الساعات المكانه في الثلاجه فخرجتها وصافي ندير لها شويه كريمه من الفوق، يعني ما غاديش نعمر لها بزاف، ندير لها شويه. غادي نرش عليها الكوك، يعني غادي نحاول اني نعمرها هذا الكوك. وهذا الكوك هذا تيبقى غير اختيار اللي بغا يدير ولا مبغاش، اللي ما كيعجبوش فيه اللوز اولا الكاوكاو على حسب. اللي غادي نقطع عليها الجوانب. صافي من بعد انا غادي نزينها بشويه ديال الكريمه من الفوق. هنا كيبقى داك التزيين اختياري. انا هنا راه شويه يعني هذا الكريمه كنت خليتها ما كرماتش. المهم كانت الحلوه هي هذا الشكل هذا، فكنتمنى تكون الاعجاب ديالكم.